سلطة. ابن عمي. ابن عمي. سلطة. شو؟ نفسي شاشة يابا، بتوحم. شو عم توحمي؟ خذي انا موتيل وقوم بجيب لك. على سيروم ابن عمي. اسمع، انا رايح، خليك هون لبين ما اطلع عمك من الانعاش. وين رايح انت الثاني بقى؟ والله رايح دبر مصاري بقى. إيه طب ليك قبل ما تروح هات لك 1000 ورقة، المرة عم توحم نجيب لها الشغلة. من ما معي، منين 1000 ورقة يعني منين تجيبها؟ شو معك؟ عظمك ذهب، هات لك 1000 ورقة هات. لك شو اعمل يعني؟ شق حالي بيع حالي مشان تجيب لك مصاري؟ العمى على القصة. بالكم يا صوت، كن بالعمليات. امك بالعمليات يا الله.